سلام، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد عن أسعار الأورو والدولار والجنيه الاسترليني في السكوار اللي نهار اليوم 4 جوان 2026. 100 أورو اليوم في السكوار يشروها عليكم 2,750,000 حتى ل2,760,000 ويبيعوها لكم 2,780,000. 100 دولار أمريكي يشروها عليكم 2,350,000 حتى ل2,360,000 ويبيعوها لكم 2,380,000. 100 pound أو جنيه استرليني يشروها عليكم 3,100,000 ويبيعوها لكم 3,140,000. 100 دولار كندي يشروها عليكم 1,690,000 حتى 1,700,000 ويبيعوها لكم 1,720,000. هاد الأسعار تتغير بشكل يومي وتختلف من ولاية إلى ولاية ومن شخص إلى شخص ومن تاجر إلى تاجر. نتوما اليوم إلا شريتو ولا بعتو كتبوا لنا في les commentaires بشحال شريتو ولا بشحال بعتو مع ذكر اسم الولاية. في الأخير نتمنى يكون هذا الفيديو فادكم ولو قليلا. إلا استفدتوا من الفيديو ما تنساوش تبارطاجوه، ما تنساوش ديروا like و commentaire و partage و abonnez في la chaîne الا ما كنتش مابونيين باش كل يوم يوصلكم الجديد، وفعلوا الجرس. وشكرا على المشاهدة والى اللقاء.